هلو ماي دير ستودنتس، اهلا بيكم جريد 6 في ثالث حلقات المراجعه. النهارده ان شاء الله هنكمل الاساي بروبلم نمبر 17. النهارده ان شاء الله هنكمل الاساي بروبلم، وكان في 2 بارتس قبل كده في الفاينل ريفيجن. هسيب لك اللينكات في الوصف، والشيت ده هتلاقيه في صندوق الوصف. A picture was taken to an artificial scene with drawing scale 1 to 100. If the real length of a tree is 8 meter, find its length in a picture. طيب انا هنا عندي drawing scale زي ما اتفقنا، هنعمل drawing length to real length. اوكي، يبقى الريشيو بتاعتي هي 1 to 100. بعد كده بيقول لي الريل لينس هو 8 متر، يبقى هنا في الريل لينس هيبقى 8 متر. واحنا اتفقنا قلنا بنحط اليونت ليه؟ عشان افتكر ان انا هعمل لسه كونفيرت، وهعمل كروس مالتيبليكيشن تبقى الاكس ايكوال 1 ملتبلاي ال 8 اوفر ال 100، هتبقى ايكوال 0.08، بس ده متر، واللينس في البيكتشر مش بالمتر، يبقى لازم اعمل له كونفيرت. لما اجي اعمل كونفيرت فروم متر تو سنتيمتر يبقى هعمل ملتبلاي ال 100، هتبقى equal 8 سنتيمتر. اوكي. Number 2. If the distance between two citizens on a map is 10 centimeter, the real distance between them is 120 kilometer. Find the drawing scale of the map. طيب، وبعد كده بنكمل الاساي بروبلم. ممكن نعمل ستوب لغايه هنا، هو بيقول لك find drawing scale، يبقى هنعمل drawing length to real length. الريشيو بتاعتي هنا انا عندي length between two citizens on this map is 10 centimeter، والreal length 120 كيلو متر. طبعا عشان اعمل ديفايدد او اعمل الريشيو بتاعتي لازم تكون اليونتس سيميلر، بس دي سنتيمتر ودي كيلومتر، يبقى هعمل هنا الكيلومتر ملتبلاي ال 100,000، هتبقى هنا ال 10 to 120 واحط ال 50 بتاعتي، يبقى الانسر بتاعتي 12 مليونز. طيب ابدا اعمل سمبليفاي ان انا اعمل ال 10 ديفايدد ال 12 مليون، او هنكنسل 0 مع الزيرو، يبقى الدروينج سكيل بتاعي هيبقى 1 2 1 2 0 0 0 0 0، يعني 1 مليون و 200,000. طيب كده احنا عملنا find the drawing scale. نكمل بقى الاساي بروبلم. And if the distance between two other citizens on the same map is 6 centimeter, calculate the real distance between them. يبقى انت هنا هتاخد الدروينج سكيل اللي انت عملت له calculate ده وهتشتغل بيه. يبقى انا هعمل drawing length to real length، وهعمل الريشيو بتاعتي، سوري هعمل بس erase ديت عشان دي ما تبانش انها الدوت. هعمل الريشيو بتاعتي هي 1 to 1 مليون 200,000. هنا ال distance between two citizens on this map 6 سنتيمتر، يبقى ده drawing length، يبقى real length هعمل هنا x، واعمل الكروس مالتيبليكيشن بتاعتي، يبقى ال x equals 6 multiply ال 1 مليون 200,000 واعمل اوفر. انا هنا هعمل بدل ما اعمل اوفر 1 هعمل divided 100,000، لان كده كده احنا هنعمل divided 100,000 عشان نعمل convert from centimeter to kilometer. يبقى ال 100,000 ال 50 هيتكنسلوا مع ال 50، يبقى 6 multiply 12 equal 72 كيلو متر. اوكي اوكي. طيب تعال نشوف next one. Ahmed bought an automatic washing machine for 3,400 pounds and the discount was 10%. Calculate the original price of the washing machine.
نخلي بالنا في البرسنتج احنا عندنا في كي ووردز كده مهمه جدا اللي هي ديسكاونت وشرانك وانترست. في الانترست ديت اللي هي بتعمل ديبوزيت ان بانك. ديسكاونت يبقى هنعمل ديسكاونت في الميدل، ادي ديسكاونت، وهنعمل هنا before وهنا after. اوكي، وبعدين هنا بنعمل طبعا زي ما اتفقنا التو لاينز بتوعي ال 100% يا في الفيرست لاين يا في السكند لاين، اللي انت عاوزه مفيش مشكله خالص. طيب هو هنا احمد بوت خلاص، هو عمل بيد، دفع خلاص. it became 3400. يبقى ده كده before ولا after؟ ده كده after، لان لو انت مش عارف كمان بيقول لك calculate الاوريجينال برايس، يعني عاوز البرايس before الديسكاونت، يبقى ده empty. طيب يبقى 3400 ده الافتر، وهنا ال 10% ده الديسكاونت، والبيفور usually 100%، وديسكاونت make minus. اوكي، يبقى discount and shrunk in after make minus but interest make plus. اوكي تمام، يبقى انا هنا هعمل x وهنا هعمل الواي. هو بيقول لي عاوز الاوريجينال برايس، يعني هو عاوز الاكس، يبقى الاكس equal 100 multiply 3400 over ال 90، هتبقى equal النمبر بتاعي بالكالكوليتر، وما تنساش اليونت اللي هي pounds. A box in the shape of a cuboid of dimensions 30 cm, 24 cm, and 18 cm. If it's filled with cubic, a piece of sweets of a side length 6 cm. Find the number of pieces of sweets. احنا هنا عاوزين نعمل calculate للnumbers of sweets. اوكي، طب عشان نعمل calculate the number of sweets هنعمل ايه يا مستر؟ قال لي هنعمل volume 1 over volume 2. يبقى انا هعمل calculate للفيرست volume اللي هو الكيوبويد، يبقى هعمل length multiply width multiply height، و volume 2 اللي هو الكيوب يبقى age multiply age multiply age. يبقى انا هنا هعمل equal length اللي هو 30 multiply 24 multiply 18، والlength age length اللي هو 6 multiply 6 multiply 6. هيطلع الريزلت عندي بالكالكوليتر، بس هكتب هنا sweets. في حد هيقول لي مستر طب ليه ما عملناش الفوليوم اوف كيوبويد وبعدين جبنا الفوليوم اوف كيوب وبعد كده عملنا لهم ديفايدد؟ اقول له كوريكت، بس ليه انا اعمل 3 ستيبس وانا اقدر اعملها في 1 ستيب؟ اوكي طيب. Number 21. The age of a metallic cube is 30 cm. It's melted and reshaped as a cuboid of base dimensions 15 cm and 45 cm. Find the height of cuboid. طيب أنا هنا عندي كيوب والجيفن بتاعي هو الage length، يبقى أنا هعمل الفوليوم of cube اللي هي الage multiply age multiply الage، يعني هعمل 30 multiply 30 multiply 30 equal 27,000 cubic centimeter. تمام، بس بعد كده الكيوب ده اتعمل له فيه ايه؟ اتعمل له فيه ميلتد، سيحناه وريشيبد وغيرنا شكله لكيوبويد. بقت الدايمنشنز بتاعت البيز هي 15 و 45. يبقى احنا لما سيحناه هنا عملنا له ميلتد، هو ما اتغيرش حاجه فيه الا الشيب بس. تمام، يعني الفوليوم هو ايكوال ذا سيم فوليوم، يعني الفوليوم اوف كيوب هو الفوليوم بتاع الكيوبويد. فعشان كده عشان اقدر اعمل كالكوليت دي الهايت، يبقى هعمل الفوليوم اوفر اللينث ملتبلاي الويدث. ليه؟ لان احنا عارفين ان الفوليوم هو equal length width و
height. فأنا عاوز الهايت يبقى هعمل volume over length multiply الهايت. يبقى ال 27,000 over اللينس اللي هو ال 15 multiply ال 45 هيطلع الريزلت بتاعي بالكالكوليتر بس سنتيمتر. اوكي؟ طيب ركز بقى كلكم معايا في example number 22. The sum of dimensions of a cuboid is 40 centimeter and the ratio among them is 2 to 3 to 5. Find its volume. ده دخل لي هنا الجيومتري مع الريشيو، الكيوبويد مع الريشيو عادي جدا. ايه الدايمنشنز بتاعت الكيوبويد؟ هي اللينث 2 width 2 height. يبقى 2 2 3 2 5. السم بتاع الدايمنشن دي 40، يبقى انا هنا هعمل سم واعمل بلس هيبقى ايكوال 10 واندر 10 هتبقى ايكوال 40 واعمل كالكوليت لل والدبليو وللاتش اللي هو اللينث والويتس والهايت. يلا بينا كده يا شباب نعمل كالكوليت. يبقى اللينث هتبقى 2 multiply ال 40 over 10 تبقى ايكوال 8 سنتيمتر. الويتس هتبقى 3 multiply ال 40 over 10 هتبقى equal 12 سنتيمتر. الهايت هتبقى 5 multiply ال 40 over 10 هتبقى equal 20. بعد كده بيقول لي find الفوليوم، يبقى الفوليوم equal length multiply ال width multiply الهايت. يا ريت يا شباب نخلي بالنا ان كل مره باجي اعمل solving فيها بكتب الرولز. ليه؟ عشان لو انا عندي mistakes يبقى في ماركس على الرولز. يبقى اللينث هنا 8 multiply ال 12 multiply ال 20. اوكي؟ هيبقى الريزلت بتاعتي كيوبيك سنتيمتر. اوكي؟ طيب number 23. If the sum of dimensions of a cuboid is 12 centimeter, its length is 6 and its width is 4, calculate its volume. بص بقى هنا المره دي اداني السم برضك بتاعت الدايمنشنز، بس المره دي ما ادانيش ريشيو. ده هو اداني ايه بقى المره دي؟ قال لي اللينث ب 6 وقال لي الويدث ب 4. يبقى دول كده السم بتاعهم بكام؟ ب 10. والسم بتاع الدايمنشنز دي كلها بكام؟ ب 12. يبقى الهايت هنعمل 12 minus ال 6 plus ال 4 اللي هي ال 10 يبقى equal 2 سنتيمتر. ده الهايت. يبقى الفوليوم بتاعي هو length multiply ال width multiply ال height يبقى 6 multiply ال 4 multiply ال 2 equal يا مستر هنا 48 cubic centimeter. اوكي؟ تمام. How many liters of honey are enough to fill a box in the shape of a cuboid? Its internal dimensions are 50, 35 and 20. طب أنا هنا عاوز أعرف how many liters of honey عشان نقدر نعمل filling للكيوبويد ده. يبقى أنا كأني بجيب الفوليوم بالظبط. يبقى الفوليوم بتاع الكيوبويد هو length multiply ال width multiply ال height يبقى equal 50 multiply ال 35 multiply ال 20. اوكي هتبقى equal يا مستر تبقى 35,000 cubic centimeter. بس انا عاوز اعرف how many liters. يبقى الكاباسيتي بتاعتي الكاباسيتي equals ال 35,000 هعمل لها divided ال 1000 تبقى equals 35 liters. اوكي تمام. في حد هيقول لي مستر طب ما احنا كنا ممكن نعمل convert لل 50 للديسيمتر وال 35 للديسيمتر وال 20 للديسيمتر وبعد كده اعمل لهم multiply. correct. بس انا مش عاوزك تتلخبط، فعملنا الفوليوم الاول عادي وبعد كده بدأنا نشتغل على الكاباسيتي اللي هي اللترز. اوكي طيب number 25. The capacity of a bottle that is filled with a medicine is 0.8
95 liter. It's needed to be put in some small bottles. Each is of capacity is 10 cubic centimeter. Find the number of small bottles. طيب احنا اتفقنا عشان نقدر نجيب ال find number فبنعمل volume 1 over ال volume 2. طيب volume 1 هنا يا مستر A هلاقي الفوليوم بتاعي 0.95 liters. طب فوليوم 2 هو 10 كيوبيك سنتيمتر. ايه ده؟ ده لتر اللي هو الكيوبيك ديسيمتر وده سنتيمتر كيوب. يبقى لازم اعمل كونفيرت. هعمل كونفيرت from cubic decimeter to centimeter. يبقى اعمله multiply ال 1000. يبقى هنا مستر 950 over ال 10 تبقى equal 95 bottles. اوكي؟ يبقى أول حاجة أنت عاوز ال number of small bottles. يبقى هعمل volume 1 over volume 2. طب هنا عامل إيه في الإساي بروبلم بتاعتي؟ ده هو مديني الفوليوم على طول. هنا في فوليوم 1 بيديهوني باللتر وفي فوليوم 2 مديهوني كيوبيك سنتيمتر. فانا بس كل اللي هعمله هعمل convert from cubic decimeter اللي هو اللتر to سنتيمتر ان انا اعمل له تايمز ايه 1000. اوكي تمام. A cube of a metal whose edge length equals 12 centimeter needed to be melted down and converted into alloys in the form of a cuboid with dimensions 3, 4, and 6. Calculate the number of alloys that can be obtained. يبقى انت هنا عاوز number of alloys بردك. يبقى number زي ما اتفقنا volume 1 over volume 2. بس المرة دي هنا ما عمليش calculate للفوليوم. يبقى انا هيخليني اعمل انا calculate. يبقى هنا الكيوب يبقى الage multiply الage multiply الage over length multiply width multiply height. يبقى equal هنا 12 multiply 12 multiply 12 over 3 multiply 4 multiply 6 يبقى equal 24. اوكي اوكي next one. تعالى بقى نشوف الباراليلوجرام. XYZL is a parallelogram in which XL 5 cm, LZ equals 3 cm, and measure of Y equals 60. طيب بصوا بقى يا شباب، لما يكون جايب لي الباراليلوجرام وجايبه لي complete اقدر اكتب الانسر على طول. طب لو هو مش complete يبقى لازم اعمل steps. طب هعمل steps ازاي؟ الاول بس هنا هاجي في الشيب بتاعي الباراليلوجرام هعمل النمبرز بتاعتي. يعني ال XL5 ادي ال XL ده 5 يبقى ال opposite side 5. LZ3 ادي LZ3 يبقى ال opposite side اللي هو ال XY3. يبقى انا هعمل كده XL equals ZY أو YZ equal 5 cm و LZ equals XY equals 3 cm. بعد كده measure of Y 60 يبقى ال opposite angle L 60 يبقى measure of Y angle Y equals measure of angle L equals 60 degree. طب ال consecutive angle يبقى هنعمل minus 180 يبقى ال measure of angle X equals measure of angle Z equals 180 minus ال 60 equal 120. last one هو بيقول لي find the parameter. تعالى بقى نشوف هو بيقول لك find ايه. measure x احنا عملنا calculate ال x. measure l عملنا calculate ال measure l. parameter of parallelogram يبقى البارامتر بتاعت الباراليلوجرام equal ان احنا بناخد ال two adjacent side plus and then multiply by 2.
يعني كأنك بتعمل ريكتانجل. يبقى 5 plus 3 all multiply by 2 equal 16 سنتيمتر. طيب احنا ممكن نعمل حاجة تانية؟ طبعا ممكن نعمل حاجة تانية. ازاي؟ نعمل 5 plus 3 plus 5 plus 3. اوكي؟ طيب number 28. XYZL is a parallelogram in which measure of Y 118 and measure of angle LXZ equal 27 degree. Find. find. تعال نشوف هنعمل ايه هنا في الشيب بتاعي. measure of Y. الميجر بتاعت الانجل دي 118. يبقى الاوبوزيت انجل 118. وما تجريش وتكمل، هنعملها على نعمل ستيب بتاعتها الاول. measure of Y equals measure of L equals 118 degree. طيب نكمل. قال لي measure of LXZ. تعالى بقى عشان ما نتلخبطش في نعمل determine لأي واحدة فيهم. هنا أنا عاوز LXZ. فين الإكس؟ أنا باخد اللي في الميدل. الميدل بتاعتي هي الإكس، دي الميدل. بعد كده هعمل move to L و move to Z. يبقى فين الانجل بتاعتي؟ هي دي الانجل اللي ب 27. اوكي؟ يبقى دي الانجل بتاعتي هي ال 27. عرفنا ازاي بنعمل determine الانجل؟ جيت على الميدل لتر اللي هو الاكس، عملت هنا فيرتكس، وبعدين عملت دوت، وبعدين عملت موف للفيرست لتر اللي هو ال، موف للسكند لتر اللي هو الزي. يبقى البتوين التو لاين هو ده الانجل بتاعتك. طيب الانجل دي 27 وهنا 118. اقدر اجيب الانجل دي يا مستر؟ ليه؟ عشان ده تراينجل، السم بتاع الانجلز 180. يبقى measure of angle. طب الانجل دي اسمها ايه؟ سمعتك اللي بتقول لي زي. لا، الزي دي هنحطها في الميدل، فانا حطيت الزي في الميدل. هعمل بقى اللاين بتاعتي اهمت، بقت L و X. يبقى L and X. ممكن تقول X و L؟ يس. بعد كده هنعمل 180 minus between bracket ال 27 plus ال 118 equals 35 degree. يبقى الانجلز بتاعتي equal 35 degree. طيب نخلي بالنا ان كمان دي هتبقى 35. ليه يا مستر؟ عشان في letter Z. بص كده، انا عاوزك تخلي بالك اهو، ده كده letter Z. الانجل دي must be equal this angle. ليه؟ في جريد 7 في بريب 1 ان شاء الله هتعرف ليه. يبقى انا هنا عندي الانجل بتاعتي اللي هي measure of angle YXZ equals 35 degree. شوف بقى بيقول لك find ايه. measure L عملنا لها calculate. measure YXZ measure YZL YZL يعني عاوز كل الانجلز دي يا مستر. يبقى measure of angle YZL هنعمل 180 minus ال 118، لان هنا ال 118 ده الكونسيكيوتيف بتاعتها هتبقى equal 62 degree. اوكي تمام. شوف next one. ABCD is a parallelogram in which measure of angle CAD 35 and measure of angle ACD 75. تعالى كده نحطهم على البارالوجرام. CAD اتفقنا هنحط على الميدل، ادي الميدل بتاعتي اللي هي الاي، وهنعمل موف للسي وموف للاي. يبقى هي دي الانجل بتاعتي اللي هي ب 35. يبقى الانجل دي كمان يا مستر هي 35. ليه؟ عشان احنا اتفقنا من شويه قلنا ده لتر زي. measure angle ACD فين هي مكانها؟ هنشوف السي. ادي السي بتاعتي هي مستر، وهنعمل موفينج للاي وموفينج للدي. بقت الانجل دي يا مستر هي ال 75. يبقى الانجل اللي هنا هتبقى هي كمان 75. تمام. طيب هو عاوز measure angle دي الاول، بس كده انت بقى عندك measure angle.
للA بقى 2 angles نعمل لهم sum عشان تبقى 1A. يبقى الميجر of angle A هتبقى 35 plus 75 تبقى equals 110 degree. اوكي؟ طب انت بقى عاوز تعمل consecutive يبقى الميجر of angle D اللي هتبقى equal للميجر of angle B equals 180 minus ال 110 تبقى equals 70 degree. كده عملنا calculate لل D، عملنا calculate لل B. measure of angle CAB CAB احنا قلنا خلاص 70. يبقى measure of angle CAB equals 75 degree. Okay? طيب. The last one in parallelogram. ABCD is a parallelogram in which AB equals 6 and BC equals 7 and BM equals 4. تعالوا نحط النمبرز بتاعتنا. ادي ال AB ب 6 يبقى ال opposite side 6. BC ب 7 يبقى ال opposite side 7. بيقول لك PM 4 PM الهاف بتاعت الدياجونال ب 4 يبقى السكند هاف ب 4. تمام. قال لي لان the two diagonals bisect each other. measure of angle DCB فين ال DCB؟ يبقى هنحط السي نحط في الميدل هنا اهو وهنعمل موف للسي وهنعمل موف للبي يعني all C هي 70. يبقى الاوبوزيت انجل اللي هي A هتبقى كمان ب 70. تعالى نحط الداتا دي بقى نعمل لها رايتنج اهو. يبقى A B equals C D equals 6 centimeter. B C equals A D equals 7 centimeter. Measure B M equals D M equals 4 centimeter. اوكي. بعد كده الميجر بتاعت الانجل C equals measure of angle A equals 70. نقدر نجيب الكونسيكوتيف؟ ايوه طبعا. measure of angle B equals measure of angle CD equals 180 minus 70 equals 110. تعالى بقى نشوف هو بيقول لك find ايه. find measure of angle ADC اللي هي الكونسيكيوتيف اللي هي دي عملت لها calculate. measure of angle DAB اللي هي الاوبوزيت يبقى عملت لها calculate 70. parameter of triangle BCD يبقى انا عاوز التراينجل بتاعي اللي هو ده. انا بس اريس كده عشان تبقوا شايفينه معايا اهوت شباب. ادي انا عاوز التراينجل ده اللي هو مين يا مستر؟ BCD وهنعمل كامباك للبي. طب احنا هنا عندنا السايد ده ب 7 والسايد ده ب 6 والدياجونالز قلنا 4 و4 يبقى 8. يبقى البارامتر of triangle هتبقى equal 6 plus 7 plus 8 equals 21 centimeter. نشوف بقى الجراف مع بعض. The following data represent the marks of 50 students. مديني هنا sets ومديني frequency. بيقول لي find the number of students got less than 12 marks. طيب الأول أنا عندي 12 marks فين؟ قال 12 marks. أنت عاوز يا مستر؟ عاوز ال less than. يعني مش هناخد ال 16 ولا ال 11. يبقى ال less than أنا هاخد ال 14 وال 9. يبقى هعمل 9 plus ال 14 هتبقى equal يا مستر 23 students. اوكي؟ يبقى انت هنا بتقول لك عاوز ال less than 12. طب لو قال لك more than 12 يبقى هناخد ال 12 وهناخد ال after 12. اوكي؟
represent this data by frequency curve. تعالى بس نعمل erase كده عشان نبقى شايفين الداتا بتاعتنا. يلا يا شباب، كلنا طبعا لازم يبقى معانا رولر وبنسل، ونعمل زي ما انا هعمل دلوقتي بالظبط. هنعمل لاين الفيرتيكال بتاعنا اهوت، ولاين الهوريزونتال. اوكي، يبقى انا عملت لاين فيرتيكال ولاين هوريزونتال. هنحط هنا الزيرو بتاعي، وبعدين اشوف النمبرز بتاعتي اللي هي السيتس 4 8 12 16. يبقى في اللاين البولد ده هنعمل 4 and more، وبعدين 8 and more 12 and more 16 and more. يبقى each line بنمبر او بست، ما سيبناش لاين. بعد كده النمبرز بتاعتي هنا 9 14 16 11. طب التوتال ملهاش لازمه دلوقتي، ليها لازمه في حاجه تانية هقول لكم عليها كمان شويه. طيب لو انا عملتها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، ايه ده؟ ده انا ما وصلتش لل 14 ولا 16. طب نعمل ايه؟ هنعمل 2 4 6 8 10 12 14 16. كده انا وصلت ل 16 اللي انا عاوزها. طب مستر ده ال4 معاها 9، يبقى ال4 هتعمل اب لل 8 وال 10، between ال 8 وال 10 هنا في الميدل، بس مش هعملها على اللاين، هعملها في الهاف between التو سكوير بتاعت ال 4 وال 8. وهكتب جنبيها كده نمبر 1 عشان ما انساش. ليه 1 هنعرف دلوقتي حالا. ال 8 14، يبقى ال 8 هتعمل اب لل 14 مش على اللاين، في الميدل، ادي نمبر 2. ال 12 16، يبقى ال 12 تعمل اب لل 16 بردك في الميدل، ودي نمبر 3، ادي البوينت بتاعتي. ال 16 11، ادي ال 16 تعمل اب لل 11. مفيش 11 يا مستر، ما هي بين ال 10 وال 12، يبقى هنا هعمل البوينت بتاعتي دي نمبر 4. انت ليه بقى حطيت 1 2 3 4؟ عشان لما اجي اعمل ماتشنج ما اتلخبطش، ما اقولش هي البوينت دي قبل البوينت دي ولا دي قبل دي. تمام؟ طب هو فريكوانسي كيرف احنا خدنا في جريد 5 البوليجون، فريكوانسي بوليجون بالرولر، اما الكيرف السنه دي بيور هاند كده. ايه ده؟ دي شكلها معوج ومش عاجبني، لا خليها زي ما هي كده جميله. اوكي؟ طيب تعالى نشوف اكزامبل كمان. هنا بيقول لك following data represent daily incomes of 40 persons inbound. طيب السيتس بتاعتي ايه ده؟ بس السيتس فيها 10 20 x 40 50، يبقى الاكس دي بكام؟ جود 30، مش محتاجه. يبقى الاكس هنا هي عباره عن ايه؟ عباره عن 30 and more. تمام. طيب ايه تاني؟ قال لك الفريكوانسي 5 8 11 9 واي. ايه ده؟ واي ازاي؟ قال لك ما عشان كده بيبقى مديك دايما التوتال. ليه؟ قال لي عشان تعمل لهم بلس وبعدين نعمل لهم ماينس ال 40 نقدر نجيب الواي، او ممكن نقول كده الواي ايكوال نعمل 40 ماينس between bracket ال 5 بلس ال 8 بلس ال 11 بلس ال 9 equals هنا هيبقى 20 وهنا 25 هتبقى 33 4 يبقى ده 7. اوكي، يبقى الواي هنا ب 7. كده احنا عملنا الواي 7 والاكس ب 30. نبدا بقى نعمل الفريكوانسي كيرف بتاعتي. هعمل لاين الفيرتيكال، طبعا اتفقنا بالبنسل والرولر. اوكي، البنسل والرولر يا شباب. وبعدين ادي الزيرو، السيتس بتاعتي 10 and more 20 and more 30 and more 40 and more 50 and more. اوكي، نبدأ نحط numbers هنا 5 8 11 9 and 7. يبقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 and 11. ال 10 5، يبقى ال 10 تعمل up لغاية ال 5 بردك زي ما اتفقنا في الميدل between the two square أو inside square، يبقى دي number 1. ال 28، يبقى ال 20 هتعمل up لل 8، ادي ال 8 يا مستر وهعملها في الميدل، دي number 2.
ال 30 11 ال 30 قبل ال 11 ادي نمبر 3. ال 49 ال 40 قبل ال 9 ادي ال 40 قبل ال 9 دي نمبر 4. ال 57 ادي ال 50 قبل ال 7 هعملها هنا مستر دي نمبر 5. وابدا اعمل ماتشنج كده اهو. كده احنا عملنا الفريكوانسي كيرف. كده احنا رجعنا على المنهج كله بتاع جريد 6 في الماث. اتمنى ان انا اكون وفقت في شرح المراجعة النهائية في الماث، وتكونوا فهمتوا كل حاجة. ولو في خطأ اعذروني، كلنا خطائين. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك والشير والكومنتس. اشوفكم في حلقة جديدة وفي الترم التاني. Goodbye and good luck.